انطيها. يا الهي، هيك اسوي له، okay، واعطيها. شايف شايف، اجاك الوحش. هذا تتريق بيه الصبح، يا الهي، خاصة لما تكون مريض او عندك نشلة، كحة. شايف هذا التشريب لحم تايلندي، كل اللحوم بيه، الباتشا مالهم. شايف الباتشا مالهم؟ هذا الباتشا مالهم، سوي ليتي. يا الهي يا الهي. بس شنو، نضيف لك عليه شوية ريحان وتحط لك حامضاية هيجي عليه. شو تسوي؟ وهذا يجي بيها نودل، ها، تسوي هيجي. شايف شايف، بس شوف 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 شوف. شايف، وتضرب. يا إلهي يا إلهي. وانطيها ألف عافية.